انزلي. عملتي كده ليه يا ضحى؟ نصيب؟ بتسيبي اهلك وحتتك وتبقى نفسك وتقولي لي نصيب؟ بتضحكي عليا وتقولي لي انك شغاله في مستشفى وانت شغاله في كباريه وتقولي لي نصيب؟ بتتعري وبتتهزي قدام الرجاله وبتقولي لي نصيب؟ نصيب؟ يا زين، يا زين انت اكتر واحد يا زين حاسس بيا. انا اتجننت وانا عيله صغيره، عليا على مرات اب شغلتني عندها اقل من الخدامه، ويوم ما عودي شاد رميتني في الشوارع لكلاب السكك عشان بس اجيب لها فلوس. اتلطمت من شغلانه لشغلانه لحد ما رسي بيا الحال في الكافيتيريا اللي انت عارف كويس قوي ايه اللي جرالي فيها. الكافيتيريا القبضايا اللي كانت مرات ابويا حباني ليه بتراب الفلوس. كنت عايز نعمل ايه يا زين؟ ارضى وانخر لكل ده؟ كان لازم امشي، لازم اهرب من جو الزباله اللي كانوا هيعيشوني فيه ده. ما كانش قدامي حل تاني غير دنيا. ايوه دنيا هي كانت الحل الوحيد لكل اللي انا فيه. تقومي تشتغلي في كباريه؟ كباريه يا دعاء؟ ده انا طول عمري بقول البت دي بميت راجل. شافت قد ما شافت وقاست زي ما قاست، بس عمرها ما باعت ولا فرطت. ولا لا بعت ولا فرطت برضه يا زين. امال اللي انا شفته في الكباريه ده كان ايه؟ احلام؟ تهيؤات؟ مقلت عليا زي ما انت عايز، بس في حاجه واحده بس لازم تبقى عارفها كويس قوي. الكباريه زيه زي اي حته تانيه. في الكافيتيريا كان في ناس عايزين ينهشوا لحمي، وفي الكباريه برضو كان في ناس عايزين ينهشوا لحمي. كل واحد يا زين. والفقر وحش، الفقر بيذل، وانا اتذلت كتير قوي يا زين قوي. طب ليه كدبت عليا وقلت لي انك شغاله في مستشفى؟ انت بالذات ما كنتش هقدر اقول لك. انت مش عارف انت عندي ايه يا زين. انت عمرك ما هتقدر تحس الاحساس اللي انا حسيته النهارده لما لقيتك بتبص لي في الكباريه وانا برقص. حسيت كاني سكينه واتغرزت في قلبي. كان اهون عليا ان انا اموت وما اشوفش القصه دي في عينيك. صدقني وتأمني من الله. الدنيا دي انا شفت فيها كتير قوي قوي، واتبهدلت فيها كتير، بس كنت دايما مصلي بطولي. عمري ما كسرت. النهارده بس حسيت ان انا كسرت. معلش ولكن اللي يكسرك يا زين حتى لو كنت انا، أهون عليا إن أنا أموت قبل ما أشوف يوم زي ده. الصبر عليك بنموت. في حاجة كنت عايزة أقولها لك من زمان أوي. عارفاها يا زين، عارفاها بس مش عايزة أسمعها دلوقتي. سمعها لي يوم ما تبقى انت وانا قدها. لحد ما يجي اليوم ده يا دعاء. انت زي ما انت، انا هفضل زي ما انا. وكباريه؟ ما انا قلت لك يا زين ان الكباريه ما يفرقش اي حاجه عن اي حته تانيه. بس صدقني انا دلوقتي مطمنه اكتر. مطمنه عشان حاسه ان انا لو جرالي حاجه هيبقى ورايا راجل شحم وجدع هيعرف يجيب لي حقي كويس قوي. الجدع ده هيبقى اسمه زين، زين العشر. انا بس كل هم ان انا اطمن عليك يا دعاء. هتطمن، هتطمن عليا اكتر يوم ما تيجي تاخدني تخلصني من كل الهم اللي انا شايفاه ده. حياتك انت لا يحصل، هو قريب قوي كمان.